قاعد يصور. okay، جيد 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 جيد، دا يصور. حلو. يوسف، جبت العصير؟ عصير عنب. اي، عاشت ايدك، محتاج. شو سويت؟ قاعد اصور بقى، بديت هسه راح اصور. ما ادري شنو هذا الفلاش، شو تصور؟ صور ببجي. لك نزل هذا التحديث مال الزومبي، لك كنت تدري؟ اي، بس بعد ما لعب المشكلة. ما نازل وانت شنو هسه تريد تلعبه؟ افوز مش عباك لعب. صار لك اسبوعين ما لاعب اللعبة وهسه تريد تجي تلعب. يعني شنو قصدك؟ يعني انت noob. تحداني؟ طبعا تحداني. ماشي كذا. شباب يا الله، وين اذا فزت؟ بس مو انت تخسر يعني لعبك بس. اي انا اعطيك امانة الله. لا ارفع فوق. اصبر يعني لا تشوفهم، يعني نمشي انا نشوف. هاي كل الربع اليوتيوب عم تعرفون. 1 2 3 4 5، ذني 5 حطني على صفحة. اذا فزت ال game ذني الك. كذب. يمك ذني. كلمة رجال. كلمة رجال. والله وما ترجع بها قدام الناس. اصبر خلينا نشوف ذني. 1 2 ذني ايش قد؟ 30 على كل إيه؟ طق 10. كذب. 10,000 والله. واذا فزت ال game ايه؟ ذني الك. شباب هاي قدامكم كلمة رجال. شنو غير جيب كلمة رجال. غير قاعد تسجل كلمة رجال. خلاص شباب، هذا وعد، اذا ما فزت ال game انا مو ابو عطوان. والله العظيم اخذين، والله اخذين. يلا. والله بلا شقه قدام الناس. هاي زومبي لو كلاسيك؟ امانة الله ورسوله. ها؟ game zombie لو كلاسيك؟ لا زومبي، انا ما العب زومبي. ولا انت غشيتني بهاي السالفة، انا على بالي كلاسيك لان rank عالي. خلي ولن. ها على فكرة راح العب بالحساب مال يوسف، يعني هو اقوى rank ه بعد اعلى من عندي. هذا يا اخي rank يصعب حبيبي. ابلش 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 ال game. نزل لك team؟ لا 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 نزلوا وياك. كذب والله، يقتلوك يسوي لك. لا يوسف مو حكي هذا، مشكلتك. هم افوز وهم عم بالعناد. اوه لك خضرات ايوه مال يوتيوب. ها خالف اي خالف والله. لا اذا ها ممنوع تشرب، ما اقول العالم. اسوي لك واحد قوي. ها شو تقول؟ وذا ما جو المتابعين هم هيك ما يجون. لا يجون يجون. شنو شنو الشبحه؟ شده يا ورد شده، من هي الورد شده سعد. قام يمشي. شنو شنو يوسف متغيرة شغلاته وايد. من هاي تحديتني يا معفن، خرب انه ده صدق. بعطوني يحصل على سكارة، بعطوني عنده اوزي، بعطوني يحاول عنده. شنو هاي؟ بعطوني حاليا يشيل الخوذ level 2، بعطوني يمشي، بعطوني عنده سكناتي، بعطوني الظاهر skin وبيده skin. oh shit shit shit، خايف خايف فروخ. تقمز منه تقمز منه. عطوان شباب، وياكم ابو عطوان. السلام عليكم. ابو عطوان ما تغني لنا شوي رحمة على والديك. الله يخليك، اشكرك بارك الله فيك. من وين ابو عطوان؟ حبيبي انا من العراق. يقول لك منين ما يعرفك. العراق العظيم. اي حبيبي. ليه لا بالله عليك، بالله عليك انا من العراق وما ادري. يقول لك معلومة. هاي معلومة يعني. سؤال انت، احنا نشوف من العراق، اولا لهجتك عراقي، ثانيا علم عراق، بس اريد نعرف من يا مكان القصد. والله انا اشوف اخوي اني يعني محافظة بغداد، بس يعني صارت عندنا سوالف وبقيت ببغداد. لا حول ولا قوة الا بالله. وانا لله وانا اليه راجعون. اقول لك عيني طلعت الناس، لا تاخذ جماعتك وياك. اقول لكم اشوف ماكو احد والله، بس الزومبي اني دم زهقوني. ما عندك طرف فوق؟ لا ما okay خلينا نحكي وحدنا احسن. okay لا ما حد قال، ما قال ولا شيء، بس تلعب حتى شو اسمه شلون عرفت؟ ما اريد يعني انت تلعب solo squad وحدك؟ اي انا كدها مرة سويتها وش صار؟ سويتها وصارت. لا ما صارت، مرة سويتها صار وياك. اخويا هسه ذيك المرة يا اخي انا نزلت على حاوية كانوا ينتظروني 50 واحد، انا ايش عليه؟ شنو؟ شنو اسمك؟ هذاك واحد، هذاك زومبي ضارب كيمياوي هناك. زومبي ضارب كيمياوي. عنقود يا مو كيمياوي. خالي جماعتك مكانيس ترى فوق كل شيء طلعوا قبال. اي لا ادري. تمشي وياهم، روح امشي وحدك عن تخسر يا احمد. تايلر رجع. والله. افتح ال map. يحتاج لك طرف حتى تروح له. هذا هو؟ إيه. حط اشارة عليه وروح. انت مو سبع. اي انا سبع بس مو لفخن. أقول ترى لحد الآن صفر. ما لك ولا هدف. زين هو سريع من يمشي؟ لا مو سريع. بس روح للتم مالك. سؤال ترى عندك صفر. شنو هذا الدم؟ هذا مال شو اسمه ديول مال هاي اللي جت بالقاع. دا افكر اخذ لي سيارة ومن هناك اطلع. اوه ضربه من جوا، ضربه من جوا، ارجع انزل. ارجع انزل جوا يضربك cover. بس يطلع لي منه. هذا رجليه. ورق لك؟ ورق ايش قد؟ 20,000 شباب، 20,000 20,000 20,000 20,000. والله العظيم اقول تكا على القديم. ما اتفقنا لحد هسه، انت اخذت مني 20. ها مو قلت لك اسوي لك اعلان، كل اعلان ايش كبره ايش قلت؟ ما يفيدني يابا جماعتك ما يسمعون كلامك. لا شباب اذا خسرت تروحوا له، واذا فزت راح ياخذ مني فلوس. راح ياخذ مني فلوس. شوف انت راهنت، انا ما راهنتك صراحة، يعني ليش اقول لك صدق عمي بالقران الكريم. انا رحت اجيب العصير رجعت لقيت صدمت. عمي ما يخالف، اذا خسرت انت لان انا ما راهنت يعني بالبداية ما اتفقنا عمي 500، اذا خسرت اذا ال 20 اذا خسرت ارجع لك الفلوس، ايش قد اعطيتني ارجع لك اياها. وفوقها ما يخالف، يلا ما يخالف، صاير لنا مقطاطه انت. ها؟ ما الزومبي عافية كتلني. الله يخليك. ثواني خليها ولا اروح اني. ما تروح تايلر؟ انت ذبحتنا بتايلر، شو موته هذا؟ هو بوين؟ okay اروح لتايلر، هذا هو. وين العلامة الصفراء؟ هي منا هو. زين هاي النار تحرقه؟ زين لو لا؟ اي بس روح. يلا. اوه شو صارت؟ look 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 look. تعرف اول ليلة، ثاني ليلة، بالثالثة راح يصير عليك لحم. كذب حق وحدك والله جماعتك، لازم تعطي ظهرك لصاحبك وصاحبك يعطيك ظهره على مود تتحارب. هاي هيك صار تصير قوية. اي بعدين الناس مرات تموت بالزومبي تدري؟ والله. ضرب عليه مو كتلة، شوف ايش راح يسوي. باع عليه. يرقص هذا. زين هسه انت راح تظل هيك وحدك؟ يابا ما دا اشوف. وين زومبي ما مدبرها؟ اروح له. من اول صندوق طلع لي تصدق؟ والله ابو علي skin. حاول على سلاح عمي احنا اتفقنا على كل كلمة الزومبي، احنا ما قلت لك. لا على كل كلمة 19 كل ايش قد اعطيك؟ شنو الصوت؟ ما لك دخل هسه. شنو الصوت؟ هسه راح تشوف. انا ما اخاف لا من تورنت ولا من بورنت. انا ما اخاف. اعتقد شفت الشاشة علقت. اي انا هم دا اشوف هيك. تسمع صوت من ذيك الجهة. يم تايلر يمكن. اي بال map طلع. اي بال map اي ذول يم تايلر. okay هنا صوت. بس هو تايلر على اليسار، يعني المعلومة صح. شفته؟ لا. شفت واحد جدع سلاح. اكو واحد ثاني، واحد ثاني كان هنا. دير خاف سلبوح. هذا عقله والله بقت بس 500 تدري؟ لا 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 زومبي. قلت لك على الفلوس الموجودة. هلا والله. انا قلت لك على الفلوس الموجودة. كذا يركضون تركضون الزومبي تجي عليه، النوب قام يرجع هيك. ايه قام يروح بعيد. طبعا خل اعالج نفسي. جيف هلا والله. بعد من تقتل ما لك شيء. ليش؟ غير متفقين على الموجود؟ ما يخالف. البقى. ما يخالف. بقى ثقيل. لك وخر وخر، اريد اسمع صوت ال torrent. وين صار؟ لا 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 لا، راح صاحبي. تايلر ما تعتقد تايلر يعطيك loot مو طبيعي. لا، هذا صاحبي. تايلر هنا، هاي علبة energy. وين؟ مال flame. هاي. تايلر انت مكتوب. واحد ثاني رسمي، اكثر من واحد يجي مثل ال drop ينزل من السماء. اوه. والله ما تصدق. جميل، شنو هاي العربانات؟ فلوس. جميل والله، شغلات حلوه. دا افكر اروح الجبل، لك كيف؟ فلوس فلوس فلوس. صراحة يا الله بقى. هذاك الولد شو اسمه، ذولا الولد هذاك اللي كان يحكي برقم 2. مو عندك واحد اعتقد اردني ما ادري. انا خايف لو واحد قاتلنا بالحشيش والله العظيم. وشنو؟ شنو؟ شنو؟ هاي شنو ابوه؟ اعتقد انه تايلر من ينزل مثل ال drop بس رجله لا. جميل شباب، ما عاش قد طلعت مرة. يا ست رجع. عمو تعرف انه المحترف اوه shit. يلا عمو روح. صار جو الماوس، انا خاف هذا يعني على المستعجل لان كنت طالع وطبيت البيت ما ادري بيك قاعد. والله اخوي انت ورطت نفسك. والله تعرف انا ليش تورطت؟ كنت طالع. والله ورطت نفسك يا حبيب قلبي، انت ورطت نفسك يا عمري. سيطلع الواحد بالعمارة انا خايف الكعبة، خايف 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 خايف. اسمع صوت. ماكو بالخريطة. اسمع صوت والله. ماكو بالخريطة. دا اسمع صوت بالقرآن. ماكو بالخريطة. اي طلع. دا اسمع صوت. شنو؟ ماكو بلا. ماكو خلاص خلصت هي كافي خلصت. والله زبعت. اوه شو خليني اشوفك شيء. والله عندي 1000 دينار. وال 500. والله ما ضل شيء تدري؟ هاي تفيدك؟ الله العظيم والله العظيم. كل واحد كتلة بعد هسه على 500 دينار 500 دينار. خوش؟ اقول لك الزومبي هم يعتبر شو اسمه؟ لا يعني اقصد الزومبي ما فهمتني. الكلات مالتك على اليسرى والزومبي كله يطلع لك. وين السنتات؟ كم يحسب سنتات؟ لا لا وخر وخر، ادري ايش تسوي، ما تقصد انت تسوي شيء. لك والله العظيم كني يوسف دا احكي بلا شقه، نحكي صدق والله ال 500 اخذهن اذا فزت. والله اخذهن. اي والله اعطيك اياهم. خلاص. اقسم بالله العظيم بالقران اعطيك اياهم. هذا حلفت بعد خلاص. عمبرت راح بس راح اتوبك اذا فزت ها؟ والله اعطيك 500 ما اتوب انا عندي فلوس. بس ماشي. مال كم شهر خليني ساكت. شنو اكو واحد يمه؟ كنت لا اعتقد زومبي لان كان هناك بعدين. انا ال torrent. اوه شنو الصوت؟ شيء غريب يطلعوا من جوا القاع. respawn ثالث، respawn ثالث. اي بعد respawn بعد وراك قدامك. اوه ما يسمح. انت ورطت نفسك، انا مو مشكلتي اخوي. خرب انه صار drop؟ صار عندك lag؟ ايه لا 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 ايه صار. شوف ايش بيرقص. خرب انه. لا ماكو داعي شيء، ترى انا محدد لك هذا الموضوع. كمية معينة من ال killer. خرب لنا، خرب لنا، خرب لنا، خرب لنا، خرب لنا. اكو واحد يشرب نص زومبي. هاي الفرة كلها ان تطلع من ال school. انا بس خايف لا يطلع لي هسه ناس. يضربني واحد. ان شاء الله. اي اكيد. يابا ايش بيك لزقت على رقم 4 بس تباعدي. اخاف. روح يسرى، روح يسرى. اي روح على الجبل. من الضربة؟ من الضرب؟ روح. okay حروح يسرى، حروح يم رقم 2. هذاك ذاك لا. انا خايف، انا خايف، انا خايف، انا خايف، انا خايف، انا خايف، انا خايف. okay رقم 2، رقم 2، رقم 2. ماكو شيء هنا. شو ماكو شيء هنا؟ سويت لها سكانر من صاحبك كانوا يضربون بيه. شو مجدد؟ صاحبك كانوا يضربون بيه هنا. ها ياتي لك يختفي ويطلع كل شوية. صاحبك كانوا يضربون بيه هنا وراك. هذا رقم 2. صوت طلق هنا يم شو اسمه. وين؟ كان اكو علامة مال طلق، متاكد 100%. وين اخوي؟ ماكو احد. متاكد هنا كان اكو علامة مال طلق، والله وعيدها بالفيديو همتين. شوف التسجيل. نصب عليه. اوه شفته. صاحبه ورا ال zone، ورا ال zone. انت تباوع، وانت تباوع، وانت تباوع. صدق انا المفروض ما ادري، كان الموضوع عمرك تصعد عجبني قلت لك كان ليش. طلق طلق بالمدري، طلق وراك. ادري بس شو اخذه، ما لحق وقت، ما لحق وقت، ما والله ما ادري. خوش ولد يجوز حباب. خلاص ال time وانت تشمر بقرة، المفروض تشيل طلق ومن تمشي تشمره. انصحك اريد اخسر فلوس يعني مثلا؟ مش ال zone، ترى هذا ال zone يدمج. اعتقد هاي اخير ليلة لكم. والله؟ بقوا تدري ايش قد ضدنا؟ بقوا 3. اكو وحده 3 مو 3 مو 3 انتم 3 7 7 مكتوب فوق 7. بقوا 4 انتم 3 بقوا 4. احنا صح. اعتقد الله يستر الله يستر الله يستر الله يستر. واحد صاحبك وقع واحد. ايه بقوا ايش قد؟ بقوا 2. لا مو 2 بقوا 3. خرب منه 500 يا يابا. لك انت بالحالتين راح تكتب اعلان خلي يولد. قمت ارجف انا، قمت ارجف والله خايف. ما راح اكسب والله قمت اخاف انا. اذا فزت ال game اعطيك ال 500. هم المفروض نسوي الاعلان لانه انت اعلان ما راح تخسر شيء. يلا يعني حتى لو اعتبروهم يعني انه انا داعم ضعفان. ثواني ماكو احد هنا. انا ادري انه ما حد راح يجي. هذاك صاحبي هنا بالبيت. انا خايف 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 خايف. اوه شنو؟ والله شنو شفت في الشيء؟ هذا راسي. شفته. والله شو قاعد لك بطل حياتي. بس خاف يفتر لي يطلع لي من ذاك من ذيك الصفحة خاف. اخر انتباه انت ما يركز. اوه لا وقع وقع لا وقع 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 وقع. لا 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 شباب بقوا بس ايش قد بقوا؟ بعيد بعيدي بعيدي شو ترجف. اسوي لك صورة الفن يلا. طلعت لي فلوسي فوقها علامة. يعني هسه شك شيء راح حبيبي راح. استني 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 بعد كاميرا بعد كاميرا بعد كاميرا بعد كاميرا انت خسران بعد كاميرا. يعني خلي نفسكم بمكان يا شباب. هذا سجل. يعني والله ببالي بعدك، والله العظيم ببالي بعدك، والله العظيم ببالي بعدك. شوف افتهمنا سنتلح. ايش بيك دا يغثني والله فد انقهرت هسه. والله العظيم شباب ايش قد بقوا؟ بقوا اثنين؟ اثنين والله العظيم اثنين. لعبت لعب يا شباب والله شو اسوي يعني؟ ايش تدرون ايش سويت له؟ يعني من قد ما انقهر حطيت له فراش وراه، قلت له قبل تخلص تروح تنام وانا راح اسوي مادة. والله العظيم يا شباب انقهرت والله يجي حسب شيء وشوف صدري والله وحق من انزل القران. هاي اول مرة العب هذا ال mode مال الزومبي مال اول مرة لعبه على الاطلاق هيك نهائيا كل شيء ما لعب وصار لي فترة ما لاعب فاعذروني بس. كافي كافي. لا وغير كل هذا يعني حطيت الفراش، قلت له انا راح اسوي مونتاج، روح نام، بس روح نام، يلا يلا يلا. طبعا يلا. شباب، وصلنا نهاية الفيديو. طبعا اريدكم شباب، يعني يوسف هو ترى والله لاعب قوي صراحه، لاعب شيء حلو جميل، لكن نقدر نقول حظ ما عنده. فاريدكم شباب تنزلون تشوفون قناة يوسف، تشوفون اخر الفيديو مالته، يعني انا وعد الوعد وعد، تنزلون تشوفون الفيديو مالته، تشوفون، تشتركون بالقناه، وتفعلون الجرس وتحبوني. وتحبوه، يعني كتبوا له، قولوا له الله يطيح حظه. يعني الخاطرة بعض. ايش قولوا له؟ قولوا له اتحداه من جديد، قولوا له اتحداه من جديد على 500 بشرف، يعني هو فلوس. لا شوف الدعم عادي، مو 500 سويها 1000. مو قدها انت. وش هاي ما هاي حطيتك اياها. انا من القاري اقول والله العظيم. okay شباب، تحدوه، وصلوه ايش قد انت مشتركين؟ 66,000. وصلوه 70,000. 100,000. 100,000 يوصلوك؟ وصلوه 70، وصلوه 100,000، خلي يتحداني ب $1000 شباب، عليكم الله. قدها والله، هاي قدها. اذا وصلوك 100,000، وصلوك 100,000، وصلوك 100,000، تحداني من 1000 دولار؟ والله $1000. زين، واذا وصلت لهولندا انت؟ شنو؟ لازم يوصلون من انت بالعراق، راح اسوي؟ لا انا ان شاء الله، يعني ان شاء الله دا افكر. دا نرتب لكم على التجمع، راح نكون موجودين انا. التجمع صار كل شغله شلون؟ صدق التجمع ما راح تلحق تسوي بالعراق. ما لحق اسوي لان اكو شغله صارت يعني بعدين تعرف. واحتمال يلحق. المهم شباب، وصلنا نهاية الفيديو، حنخليكم رابط قناة يوسف، اذا وصلون 100,000 خليه يسوي لي تحدي بال $1000. سهل سهل. هي ايش قد هاي؟ وايد 100 بس حط لها. حرام عليك، وصلوا بس خليك.